من 5 سنين تقريبا قامت الدنيا وما قعدتش لما لقوا دينا وابو الهول والاهرامات ابطال لحمله قوميه لتنشيط السياحه. صدقني ان انا برضو سمعتها في البرامج، يعني هم قالوا لي عليها، بس انا كنت عملتها وخلاص. قالوا لي لا، دول اتكلموا عليها وقالوا ازاي ومش ازاي راقصه تروج للسياحه في مصر رغم ان الصوره العاديه بتاعت السياحه ال3 اهرامات وابو الهول واحده لابسه غزال. دي الصوره بتاعت مصر السياحه. عادي. وبعدين احنا عندنا سياحه بتيجي مصر اسمها سياحه العرب المهمه جدا على فكره، اللي هم بيجوا طول الصيف في لبنان وفي مصر وكده. دول بيجوا الفنانين، ما بيجوش للهرم ولا ابو الهول ولا بيطلعوا الاثارات خالص، ملهمش اي علاقه، وبيدخلوا البلد عمله. يعني بتعتبري نفسك انك انت مصدر للسياحه طبعا. دينا مصدر للسياحه في مصر. عايزه اقول لك حاجه، في عبده مثلا قالت الاجانب بيجوا مصر عشان يشوفوا الاهرامات ويسالوا فين في عبده، ودينا بتعتبر نفسها مصدر للسياحه. انا مش مصدر للسياحه، وجودي انا مش مصدر للسياحه. الاجانب بيجوا يتفرجوا عليا، يعني يجوا يزوروني. لا، انا بشتغل فنانه. اوكي، ليا اسم. لو ليا نسبه 5% من سياحه العرب جايين يتفرجوا عليا، فانا بدخل عمله للبلد. دي حاجه محسوبه. غير كده في مهرجان طول السنه، كل سنه بتيجي فيه 1500 رقاصه اجنبيه علشان انا امرنهم. في شهر 6 وفي شهر 12 بيجوا مدرسين العالم كله 500 نفر عشان انا امرنهم. بيدخلوا فلوس قد ايه؟ الراقصه ما تشرفش مصر؟ ما اعتقدش. ده يوجعك؟ اني ما شرف؟ لا، انا احب اللي يتشرف بيا اهلا وسهلا، ما يتشرفش بيا سلام عليكم. ويضايقني ليه؟